السلام عليكم حبابي الزينين. كما وعدتكم باللي غادي نعيط DZ Comédie، باغي نشارك كما غادي يشاركوا كاع الناس. نسيو bon، غادي نعيط لهم انا دروك، وبغيت هاد la discussion اللي بيني وبينهم تكون en direct. هذه هي. Bon، غادي نشوفوا ال numéro تاعهم، ال numéro 06 66 96 69 65. بنا ما نغلطوش ولا بالك نخرجوا في كالشيبانيه ولا le numéro. نعيطوا دروك، نعيطوا. الو، السلام عليكم. خويا، قريت واحد l'annonce، normalement راكم دايرين ال casting تاع DZ Comédie. واه، ماذا بيا، واه، بغيت نعرف غير les conditions، الا كان كاين les conditions ولا لا. خلاص، واه، على بالي، puisque حنا l'ouest، حنا تابعين، bon، تابعين الوهران normalement. هي pour nous les candidats 26 ولا 27، خاطر كي تقول لي 26 27 تبان لي بلي غادي نروح نبات تما ليله. Voilà، كيما هكا. Puisque انا كي شفت فندق ميريديان كاع قلت بالك كاع 26 27 انا بايتين تما. هيا خلاص، ولا والتسجيل تما direct. هيا bien، merci bien، بارك الله فيك، الله يعطيك الخير، merci bien، صحيت. Voilà، راني عيطت لهم، هضره simple. الناس normal، هضر معايا normal، ما تقلق مني ما والو. ايا ونهار ال casting ان شاء الله غادي نكون تما، بالك تجيب وبالك تخيب، normal. طيب ايا بارك الله فيكم والله يعطيكم الخير ودعونا ربي.